في لغه اجنبيه. كنقول لك الله يعاون الله يحميك. ما تعطيني والو. والله زين هذاك داك الشيء دابا الكلمه وسزرون الكلمه مساليش وخصك تبدا دابا في الاناليز ولا في لي رابور سميتو ولا في الخضره على بالمبادره ديال واحد المجموعه ديال الفاعلين ديال المجتمع المدني وجمعيات اخرى. خلقنا هذه الجمعيه اللي غادي تشتغل على الخلق ديال التعاونيات ديال الحلول الطاقيه في المجال ديال الطاقه الشمسيه والتنميه المستدامه. واليوم حنايا كنحضروا لواحد الدوره التكوينيه اللي هي ما بين 14 الى 18 دجنبر. الهدف منها هو تكوين ديال المكونين الاساتذه الاطر ديال المكتب ديال التكوين المهني وانعاش الشغل اللي غادي يقوموا بالتكوين ديال الشباب والشابات الحاصلات على الدبلوم. التكوين ديال المكونين ديال الاساتذه ديال المكتب التكوين المهني وانعاش الشغل اللي غادي يقوموا بالتكوين ديال الشابات الحاصلات على الدبلوم ديال هذا التكوين المهني. وهذا التكوين هذا دار بتنسيق مع الاداره يعني الجهويه والجمعيه زائد الشركاء المحليين والشركاء الدوليين في هذا المشروع. هذا المشروع هو سميتو فاغيديك يعني نساء قرويات ملتزمات من اجل تنميه مستدامه في المجال الغابوي ديال الاركان. يعني ما بين المكونات ديال المشروع هو التكوين ديال هاد الشابات اللي غادي يخلقوا تعاونيه للحلول الشمسيه وغادي يكونوا هما السفيرات ديال هاد الحلول الشمسيه ان شاء الله في المستقبل. في يعني المحور الثاني غادي يكون تكوين ديال واحد 120 مرأة عضوة في التعاونيات الفلاحية اللي ما بينهم التعاونيات ديال الإنتاج والتسويق ديال الأركان ديال الصبار جميع القطاعات منهم كسكسو ما بينهم الزعفران اللي غادي يتم التكوين ديالهم في هذه الحلول الشمسية كذلك وفي التسيير المالي والإداري ديال التعاونيات ديالهم والمحاسبة لقيناها في المرحله الكبريت ولكن ما عندهاش. ومن اجل تقويه القدرات ديال الاطر المحليه لتمكينهم من الانتاج الحلول الشمسيه محليا وبالتالي غادي نوفروا فرص الشغل بالنسبه للمتخرجات لمراكز التكوين المهني من خلال التسع تعاونيه. هذه التعاونيه اللي غادي تعمل على انتاج الحلول الشمسيه غادي تكون مواكبه لها من طرف لوديكوم مكتب تنميه التعاون في التعاون واللي غيأسس ستارت اب ديالو الشركه ديالو. كاين كذلك الدعم ديال لو سي وسوس مبادره حتى هو اللي يمكن يكون شريك مستقبلي. خلال هذه الدوره التكوينيه مجموعه من الشركاء زارونا محليا على راسهم المديريه الجهويه ديال البيئه وكذلك المنتخبين من مجلس جهه سوس ماسا من المجلس عماله اكاديريه وتنان ورحبوا بهذه الفكره وناقشنا السبل ديال التعاون وانجاح هذا الانتقال التكنولوجي الترانسفير تكنولوجي باش يكون هناك تمكن من الاطر ديالنا. كما تم كذلك زياره هذه الدوره التكوينيه لا سيتي دينوفاسيون اللي هي تابعه رئاسه الجامعه ابن زهر لان نتوخى لا غوشيرش اكسيون يعني ذاك البحث الميداني انفتاح الجامعه المحيط مثلا فيما يخص هذا تطوير هذه الافران الشمسيه للطبخ وكذلك الافران الشمسيه للتجفيف. هذو كلهم تقنيات اللي يمكن للتعاونيات اليوم مستعده باش تشتغل بها وتخدم بها وغادي تشكل واحد السوق محتمل لهذه التعاونيه. هاد الشركاء كلهم فيهم ما هو
مؤسساتيين وما هو ما يرتبط بالبحث العلمي، لانه التطوير ديال هذه الاليات تيرتكز على البحث العلمي. اذا هذا فيما يخص الشراكات والافاق المستقبليه. بخصوص المكونات ديال هذا المشروع، الى جانب هذا التكوين وتقويه القدرات ديال المتخرجات ديال التكوين المهني، هناك كذلك تقويه القدرات ديال 30 تعاونيه. كل تعاونيه غناخذوا منها 4 النساء، تعاونيات فلاحيه سواء اركان سواء انتاج الاعشاب الطبيه او الصيد البحري اللي مهتمه بالتجفيف. 120 امراه غيتم المواكبه ديالها فيما يخص أهداف التنمية المستدامة والليدرشيب فيمينا، يعني الريادة النسائية لتحمل المسؤولية. السياق ديال هذا المشروع كما أشرت يأخذ الأصل ديالو من كلمة شانس، مساهمة المجتمع المدني في يعني هذا إرساء أسس التنمية المستدامة، وكذلك تمكين الفاعلين المحليين من تنزيل أهداف التنمية المستدامة، وكذلك اتفاق باريس من أجل أن تعتمد المخططات الترابية هذه التنمية المستدامة والحلول الشمسية، وعلى رأسها الحلول الشمسية. إذا الهدف الأساسي ديال الجمعية هو تمكين هاد الفاعلين المحليين من إدراج في المخططات الترابية هذا البعد ديال التنمية المستدامة. Voilà. Alors, je m'appelle Denis Eudeline et je dirige depuis 27 ans maintenant le four solaire de Montlouis, qui est le premier four solaire du monde. Et j'ai reçu un coup de téléphone de Anne Barr pour une opération de cuiseur solaire au Maroc. Le but, c'est de former des femmes, de former des jeunes filles qui vont créer une coopérative de cuiseurs solaires. Elles vont fabriquer les cuiseurs solaires et elles vont les vendre. Elles vont les utiliser et elles vont les vendre. L'objectif, c'est que le prix de revient soit le moins cher possible pour autofinancer le fonctionnement de la coopérative. Voilà. Donc on a formé 18 jeunes filles à Tétouan. Et là, maintenant, on a formé des formateurs. Et j'étais très content, et puis des dames aussi de l'UCFA. Et j'étais très content parce que le premier jour, on a formé les formateurs. Et dès le deuxième jour, les formateurs commençaient déjà à former les dames. Donc c'est parfaitement réussi. Voilà, j'espère que je vais pouvoir revenir au Maroc pour que l'on travaille ensemble avec les formateurs. Parce qu'il y a plein de choses encore à faire pour améliorer les systèmes et pour produire un maximum de cuiseurs solaires. Il faut faire des gabarits pour couper très vite et puis avec un minimum d'erreurs. Voilà, mais ça, tout ça, ça va venir avec le temps. Vous avez vu que là, on a cuit un tagine qui est parfaitement cuit et des légumes sans eau. Les œufs durs, les pommes de terre, les carottes, les navets, les betteraves avec absolument pas d'eau. Et c'est parfaitement cuit. La première fois que je suis venu au Maroc, c'était pour un projet d'installation d'un four solaire à Safi pour cuire les poteries. On a fait venir des potiers de Safi au four solaire de Montlouis. Et en 3 jours, ils savaient utiliser le four solaire. Malheureusement, ça ne s'est pas encore fait. Mais j'espère que l'on va pouvoir travailler avec les Marocains. Mon but, c'est de former une équipe d'ingénieurs et de techniciens marocains, d'installer avec eux les premiers fours solaires. Puis après, une fois qu'on aura installé 2-3 fours solaires, ils n'ont plus besoin de moi, ils sauront le faire tout seuls. Voilà. Et c'est pour ça que c'est très très important de former des formateurs et de travailler avec les formateurs. Et on va gagner un temps fabuleux. احنا جينا اليوم باش ندعموا هذه التجربه اللي هي تجربه كتمشي في نفس السياق اللي احنا كنشتغلوا عليه، اللي هو دعم وتشجيع المبادرات المرتبطه بالطاقات المتجدده. وكنعرفوا بانه هذه الجمعيه ديال النساء والجمعيه المهتمه بهذا المجال هي جمعيه نشيطه جدا، وكتحاول ما امكن باش تعطي واحد الدفعه قويه لهذا النوع من المبادرات اللي الدور ديالو اساسي جدا. اولا في استثمار الطاقات المتجدده المتوفره، وكنعرفوا باننا حنا في منطقه تقريبا مشمسه على طول السنه،
وكاينه امكانيه ديال استثمار هذا النوع من الافران ذات اللي كتعتمد على الطاقه الشمسيه بشكل جيد. وهذه مبادره ربما في الجهه الذاكره ديالنا التنمويه يمكن ضعيفه شويه، كانت بدات عندنا تقريبا هذه واحد 13 سنه في اطار واحد المشروع اللي مشروع كيهدف الى تحسين الوضع البيئي في الباسان فيرسون او في ديال وادي السن، في ديال عفوا البرج عبد المؤمن، واللي كانت تجربه رائده كانت دارت فيها هذا النوع من الافران وكيتسموا انذاك لي فور اميليوري او الافران المتطوره، الا انه عدم استيعاب هذاك الاهميه ديال هذه التجارب بالضبط، خصوصا ان في هذاك الوقت مازال ما كاينش هذا النقاش وهذه الديناميكيه عفوا الكبيره ديال الاهتمام بالطاقات المتجدده. الأهمية ديال هذه المبادرة هي أنها أولا في المتناول، سواء من حيث المواد المستعملة أو من حيث التكلفة الإجمالية ديال الصناعة ديال الفران، أنها قابلة للاستعمال باعتبار أنه يمكن تستعملها داخل البيت في مكان مشمس وما يكون عندك حتى شي خطر، لأنها ما مرتبطة لا بغاز ولا بكهرباء ولا بأي شيء ممكن يأثر على المادة المطبوخة. المسألة الثانية كتجي في واحد السياق وطني اللي هو مهم جدا، باعتبار أن المغرب من بين الدول اللي قدمت التزامات متقدمة جدا فيما يتعلق بالتكيف مع التغيرات المناخية وتخفيف الانبعاثات الغازية السامة، لاتينياسيون ولادابتاسيون، واللي قدم فيها مشروع كبير في المؤتمر الدولي للأطراف في باريس في 2015، واللي استضاف المؤتمر الدولي ديال الأطراف أيضا اللي في 16 اللي غادي في هذا الاتجاه ديال تشجيع الطاقات المتجدده. كنظن بانه المبادره اولا في الصيغه ديالها المنهجيه باعتماد مركز التكوين المهني هي مبادره جديه وخذت الطريق السليم، لانه مفروض اليوم هذه المؤسسات ديالنا ديال التاهيل الحرفي تتبنى هذه المبادرات وتخدم عليها وتخليها تكون وحده من مجالات ديال التكوين ديال الشباب اللي يقدروا يوظفوها ويشتغلوا عليها من بعد. المساله الثانيه هو انه المرحله الثانيه غادي تمشي الجمعيه لعند باش دير تجربه ثانيه في المقر ديال التعاونيه، وهنا كنديروا واحد لاسوسياسيون، واحد الجمع بين المبادرات ديال التعاونيات فيما يتعلق بالاقتصاد الاجتماعي التضامني وتشجيع الطاقات المتجدده في هذا الاتجاه. كنظن بانه هذه المبادرات تستحق انها تشجع ونمشيو معها بالمواكبه المطلوبه، بحيث انه تولي مبادرات اخرى في هذا الاتجاه اللي تخلينا فعلا نربحوا هذا التحدي ديال اعمال الطاقات المتجدده فيما يتعلق بالتنميه المحليه المستدامه. شكرا.